حلاق؟ ما شايف حلاق جاسم الرجال اصحاب الكهف. لا، زميلتي قالت شفنا جاسم يم الحلاق. بعد ابقى على زميلتك هاي تقشمر عليك. عندك شيء تردين اوصل له رسالة، كلام؟ لا، انت جاسم، لا، اني اعرفك. صدقيني. اعرفك. صدقيني. من مو أنا. عيونك وشعرك. غير اخوي. لا لا، انت جاسم. كيف ترديني اصير جاسم بكانه؟ جاهز انا، ما عندي اشكال. لا لا. صدقيني مو جاسم، انا اخوه الاصغر مني. ام عوت ام عوت ام عوت، شلون شغله طايحة بعد. انت جاسم، انت جاسم. بس هو خلانا هديه، يعني هنا خلانا شيء بالبيت، قال من تفتح بيت، خاف تفتح بيت نازل اصعد بالموبايل مالي وشوف هذا الشيء. اشوفك هذا الشيء ضامن لك يا جاسم لو بعد؟ شنو؟ لا، انت جاسم. صدقيني مو جاسم، انا اخوه. انت جاسم، والله انت جاسم. شغله طايح حظها، منين اجيب جاسم هسه الساعة بال10:30؟ منين اجيب؟ يعني منين اجيب جاسم بال10:30؟ وحاضر هسه بالشارع. صدقيني مو جاسم. لا، انت جاسم. وضام لك اكو شغله ضام لك اياها، قال خاف تفتح بيت شوفها الها يعني. خل اشوفها شنو. ترى هو هم عنده نازل. شنو نازل؟ شوف ايش نازل توام. خل اشوفه. جابني. هاي نازل. فيها؟ شنو؟ وينها؟ هاي. خل اشوفها. شنو هاي؟ يعني انا اشبه هاي؟ بالضبط. ايش؟ يعني انا اشبه هاي اللعابة. عندك كلام اوصله اليه؟ عندك كلام اوصله اليه؟ اذا يجي؟ لا، انت جاسم. صدقيني مو جاسم. هاي شلون شغله خلصت؟ بابا انا اخوه خلف كبير. لا، انت جاسم. صدقيني خلف اخوه، انا خلف كبير مو جاسم. لا، ما تقنعني، انت جاسم. شلون تعرفينه جاسم؟ ليش انت مثلا خاتمته؟ ايه، عيونك وحواجبك وشعرك. هو احنا عائلة كلنا عندنا حواجب وعندنا عيون، سبحان الله. لا، عيونك تختلف، عيونك تختلف. يا بطاني المحبس وطاني الساعة، قال لي اذا تصعد بالبث بث بيهن، وهسه جاي بث بيهن يعني. لا صدقيني مو جاسم. والله جاسم، والله جاسم. اتصل على الرقم ماله، مو جابوا لك الرقم ماله اليوم؟ اتصل عليه؟ بلى. اي اتصل عليه وشوف، بس انا باقي على البث واتصل عليه وشوف. اتصل، اروح اجيب التليفون واتصل. شنو انا يعني انا ايش معايا؟ شنو هاي؟ عينها منك مكسورة. وينها عينه مكسورة؟ جابك علي غير تخبر. هذيك عينه من هناك مكسورة. وينها؟ يعني أنا جبيني بهاي. لا بالعكس، هاي أحلى منك. يلا سولفي، هو جاسم يسمعك هسه. يا جماعة. هاي هنا كنت أنا عايز أسوق السيارة. جبنا باللعابة. لا لعابة محترمة 50. هم بكيت. الحل شنو هسه؟ أريد أغنية، أريد أبكي. وينك أغاني؟ لا أنت وين؟ شنو أنا وين؟ أقول لك أنا أخوك، شنو أنت وين؟ أخوه أقول لك أنا أخوه ما أحب الأغاني، ذاك جاسم يحب الأغاني. ليش أنت وين؟ شنو ليش أنت وين؟ أقول لك أنا أخويا معودة. موبايل مالته تركه. أنت جاسم، أنت جاسم. حلفين؟ جبت التليفون دقيت هسه. ايه؟ ايش قال لك؟ طلع رقمك هو هذا انت. اني؟ ايه بابا قال لك انا اخوه، انا اخوه خلف الكبير. لا وذاك انت جاسم. جاسم القعده عندنا. لا هاي انت. ما معقول هذا الكلام، الله يساعد جاسم، كان شي يحكي جاسم صحيح. كنت ما مصدقه انا. لا انت جاسم. جاسم عاف البيت طلع. وين راح؟ شنو دخل هروب؟ راح يروح بعثه. لا والله انت جاسم، انا اعرفك. استغفر الله استغفر الله. صوتك وحركات. غير اخوي. وهاي ايديك. بابا غير اخوي هو. خذ اختي اشوف هم خلقه جاسم يشبهني، غير انا الحلو، الحلو مال العائله انا. جاسم يشبهني؟ لو يموت ما يشبهني. انا احلى واحد بالعائله. يعني شبهني بجاسم ظلمتيني. لا انت جاسم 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 انت. يلا ما دام جاسم انا راح اسد البيت وتوكلي بعد. لا ما تروح، ما تروح. شلون ما اروح؟ الرجال عندي دوام والتزامات. لا انت جاسم وما تقدر تقنعني انت مو جاسم. كيفك؟ انت تشوفينه بكيفك. شو تشوفينه بكيفك؟ هاي شنو جايبها هدية تريد تنطيها؟ هاي اللعابة؟ لا بالعكس، هاي جاسم جايبها. قال من تطلع على البث نازل طلع لها اللعابة هاي. منو جايبها هاي اللعابة؟ راح نشحن لك اياها هذا الله راح. تشحنها؟ اي نشحن لك اياها؟ يعني ندز لك اياها؟ لا ما اريد. يعني الشحن انت ما عندك موبايل مثلا يفقد شحن؟ مو يسموه شحنه؟ شحني؟ زين انت مو اعتقد مشتري هذا القاط قلت من باب الشرجة على مود الزواج مالتنا؟ لا ذاك مال جاسم مو هذا. هذا مو من باب الشرجي، هذا من الباله مال باب الدروازه، من الكاظم انا اخوه خلف جايبه. من باب الدروازه هذا جمعته. ذاك جاسم دربه باب الشرجي البساطي ماكو هنا. لا انت اعطيتني وعد راح تشتري قاط على مود خطوبتنا. جاسم عيني قلت ها عيني. ان شاء الله باكر جاسم يجي وتدللين عليه. باكر يجي وتدللين. لا انت جاسم. الولد عاف البيت وطلع بسببك. انت مو قلت انا راح اشتري قاط هيجي لونه او ازرق القاط هيجي. انا اول مره احكي وياك هنا. انت قلت من قلت راح اشتري قاط من مول الشرجي، ما ادري باب مول باب الشرجي. المول شو اسمه؟ مول باب الشرجي. انت قلت مول النفق، مول النفق مال الحريه. ايه انت قلت هذاك اول بارحه قلت راح اشتري من مول الشرجي، من مول باب الشرجي. مول الشرجي. ايه انت قلت. ما الله يطقك بشرجيه ونخلص ويعوج حلقك. لو يطقك بشرجيه ونرتاح. انا سألت راح اجي للمول مال الشرجي اشتري ملابس، يقولون حلوه ملابس. اوه يخبل هذا المول باب الشرجي، مول باب الشرجي، مول الشرجي. أوه. هذا مشكلة، هو جاسم يندل بيه هناك، انا ما اندل. انا اختصاص الباله مال الدروازه مال الكاظميه، اختصاص. لا انت وعدتني راح تشتري قاط من مول الشرجي وهو هذا القاط طلع. اول مره احكي وياك انا. الولد عاف الجهاز يمي اخوي وشرد من وراك، قال هيك اوقات هي جايه بيت، اذا بيت انت تطلع بمكاني. جايك. لا انت انطيتني وعد راح تشتري قاط وهو هذا القاط. يا وعد يا سعد يا جواد. يعني قوة كلب انت يا تشوفين الكلبين ترى عيب. زين اخابر على الشرجي المول مال باب الشرجي واقول لهم جاسم اجاكم اشترى قاط وما يعطوني الجواب. اعرف. انت وياهم بعد، انت حتى ارقام مول باب الشرجي عندك؟ اي هو مول يعني. لا المول مول مو ارقامه يخلونه على العلاقه والملابس من تشتري. اي مول باب الشرجي. اي مول الشرجي هو هذا. ايه والله ما ادري من يجي راح اسيله انا بالنسبه لي، بس هو جايب هاي اللي اليوم يعني. ما اعرف. هاي من تشتري نازه من باب الشرجي. شنو هاي لابسه احمر وابيض؟ انا ما احب هيجي احمر وابيض، انا البس هيجي. ما راضي. لا عاد شنو هاي خدوده بي، خد بي حمره وخد ما بي، مخليت له مكياج. تبي تشوفي؟ راح اقرب لك اياه. لو تغارين من عندها انت، خاف تغارين منها. لا ما غير نازل الا شويه. اي تقلدني بهاي اللعابه يعني انا شنو جايب هاي؟ تبع النظارات مالتك، تبع النظارات، حتى النظارات لابسه المناظر مالتها؟ لا انا ما البس مناظر ابد لان وجهي صغير. غير العين زرقاء. وين؟ تباع لابسته الفضي مالتها. ما احب انا ما البس فضه واحمر. عيونها بلون القاط مالي. اي هو الحمد لله احبها هاي اللعابه لان عيونها بلونك. باكر فاهمين انت وجاسم باكر. لا هاي انت. بس توك كنت تقلدين عليها هسه حبيتيها؟ لان عيونها بلون قاطك. اي عافيه. عباله قلم جاف. شلون قلم الجاف؟ هاي اللعابه شو اسمها؟ اسمها بازه. هسه نزلوها بالاسواق بازه يعني. لا عوف الشقة، هاي اللعابة اكتب عليها اسم نازل. انا ما اقدر اكتب عليها، يجي جاسم اذا يحب يكتب عليها يكتب عليها. لا انا بلون قاطك اكتب عليها نازل. انا بالنسبة لي لهذا القاط مميز، ابى قلم جاف. ممكن تشتري انا من مول الشرجي. بابا افتهميني، انا اختصاصي البالة.